بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناة بريدج اوف نوليدج. ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال لابروفيزيونمون. نبداو على بركة الله. اول شيء غادي نشوفوا شنو هي لابروفيزيونمون. الوغ لابروفيزيونمون سي لا بروميير فاز دو سيكل ديكسبلواتاسيون. شنو هو لو سيكل ديكسبلواتاسيون؟ لو سيكل ديكسبلواتاسيون فيه ثلاثه ديال لي فاز، اللي هي لا بروميير فاز هي la phase d'approvisionnement. من بعد la phase de production et après la distribution. حنا اللي كيهمنا في هاد لو سيكل ديكسبلواتاسيون هي la première phase اللي هي l'approvisionnement. Alors, la politique d'approvisionnement comporte deux volets. يعني la politique d'approvisionnement كتعتمد ولا داخلين فيها جوج ديال لي فولي اللي هما l'achat ou la gestion du stock. حنا غادي نشوفو لو بروميير فولي اللي هو لاشا. الوغ لاشا باش لونتربريز تشري دي ماتيير بروميير بوغ سا بروفيزيون غادي خصها دي فورنيسور بيان سور، وغادي نشوفو شنو هي لاشا، وغادي نشوفو شنو هما لي كريتير ou les moyens pour choisir et sélectionner les fournisseurs. وغادي نشوفو كيفاش كنشوازيو le meilleur fournisseur ou le bon fournisseur pour l'entreprise. بسم الله. alors l'achat غادي نبداو بشنو هي l'achat. l'achat يعني الشراء باللغة العربية est une activité qui consiste à fournir pour une entreprise les matières premières et les marchandises dont elle a besoin au meilleur coût et dans les délais volés. يعني l'achat هي واحد l'activité qui consiste أنها تجيب l'entreprise les matières premières المواد الأولية et les marchandises السلع اللي هي محتاجة ليها au meilleur coût et dans les délais volés. يعني بواحد لو كو ولا واحد التكلفة مناسبة وفي لي ديلي فولي، يعني في الوقت اللي لونتربريز باغاه ولا في الوقت المحدد. الوغ دابا شفنا شنو هي لاشا، ندوزو لا ريشيرش اي لا سيليكسيون دي فورنيسور. الوغ كاينين دي موين دو ريشيرش باش نقلبو على لي فورنيسور، وكاينين دي كريتير دو سيليكسيون باش نسيليكسيونيو لو فورنيسور لونتربريز. بالنسبه لي موين دو ريشيرش دي فورنيسور كاينين بزاف، نذكروا منهم لو كونتاكت ديريكت، يعني لونتربريز دير ان كونتاكت ديريكت مع لو فورنيسور، يعني سوا كيتلاقاو يعني كونتاكت ديريكت، ولا ابيل دوفر. هاد ابيل دوفر غادي نشوفو شنو هو، و لي زانونس بروفيسيونيل يعني الاعلانات اللي كيكونوا مثلا في لا بريس ولا نيمبورط كوا. و لا ريشيرش دي فورنيسور اوسي تقدر تم عبر لا فيزيت دي صالون، يعني زيارة المعارض. الوغ دابا غادي نشوفو لي كريتير دو سيليكسيون، كيفاش ولا شنو هما المعايير اللي كتعتمدها لونتربريز باش تسيليكسيوني لو فورنيسور ميور ديالها. الوغ من بين لي كريتير غادي نذكرو لو بري الثمن، لا كاليتي الجودة، لا لوكاليزاسيون واش هذاك لو فورنيسور قريب ولا بعيد، لي ديلي دو ليفريزون واش يقدر يوصل لينا دغيا السلعة ولا لا، لي كونديسيون دو بايمون واش مثلا واش غادي نخلصو او كونطون ولا غادي يتسنى علينا مثلا واحد الشهر ولا شهرين الى اخره. اون باس قلت لكم غادي نشوفو شنو هو ان ابيل دوفر. Alors, un appel d'offres est une procédure par laquelle un acheteur potentiel demande à différents fournisseurs de faire une proposition commerciale chiffrée. يعني شنو هو l'apel d'offres؟ هي واحد المسطرة اللي كيديرها لاشتور بوتونسيال، يعني
اللي غادي يشري ولكن محتمل، يعني بحال ان كليون محتمل. هاد لاشتور بوتونسيال il demande بزاف ولا المهم بزاف ديال لي فورنيسور، مثلا الاربعه ولا 5 فورنيسور دو فيغ ان بروبوزيسيون، يعني كيطلب منهم يديروا واحد لا بروبوزيسيون، واحد المقترح تجاري. هاد لا بروبوزيسيون كوميرسيال كتكون شيفري، يعني اون شيفر، بحال مثلا يعطي ان دوفي اكسيتيرا. الوغ دابا فهمنا شنو هو ان ابيل دوفر. اون باس لي ميثود دو سيليكسيون دو فورنيسور، يعني كيفاش كنسيليكسيونيو لي فورنيسور. غادي نشوفو جوج ديال لي ميثود اللي هما لو سكورين ولا لو سكوراج اون فرونسي، وغادي نشوفو بار نوت ولا بار بونديراسيون، يعني لي كوفيسيون. حنايا غادي نشوفو في هاد لابارتي غادي نشوفو ان اكزيرسيس، وهاد ليكزيرسيس غادي نجمعو فيه ما بين لو سكورين اي لا بونديراسيون، يعني غادي نجمعوه بجوج، غادي نجمعو هاد لي ميثود بجوج في دقه واحده باش ما نعاودوش وباش ما نطولوش. اذا باس غادي نشوفو ليكزيرسيس ديالنا. الوغ l'exercice كيقول لينا le groupe Léopard هذه une entreprise a lancé une nouvelle usine de produits. La nouvelle directrice qui gère les commandes doit comparer entre les offres de plusieurs fournisseurs. يعني le groupe Léopard lance une nouvelle usine ولا دار واحد المعمل جديد ديال لي برودوي. لا ديريكتريس المديرة الجديدة اللي كتجيري لي كوموند خاصها تكومباري، خاصها تقارن entre les offres ديال plusieurs fournisseurs. Alors, les critères d'évaluation rendus pour apprécier l'offre de chaque fournisseur n'est pas la même importance relative. يعني les critères d'évaluation اللي غادي تعتمد عليها هاد لونتربريز ليوبار ماشي هما ما عندهمش لا ميم امبورطونس، يعني كل كريتير و لامبورطونس ديالو. الوغ لي كريتير دوفر كاليتي اي بري سون دو فوا بلوس que les critères de conditions de paiement, garantie et service après-vente et l'image de marque. يعني شنو كتقول لنا هاد العبارة؟ يعني لا كاليتي و لو بري l'importance ديالهم il est doublé، يعني مضروبة في جوج بارابور les conditions de paiement et la garantie, service après-vente et l'image de marque. Alors, le responsable des achats vous demandez de déterminer le fournisseur retenu. يعني le responsable d'achat غادي كيطلب منا اننا نديتيرمينيو لو فورنيسور روتوني، يعني شنو هو لو فورنيسور اللي غادي نختارو. كيف ما كتشوفوا في هاد لو طابلو عندنا دي كريتير وعندنا 4 ديال لي فورنيسور. هاد لي كريتير كاين لو بري، la qualité, les conditions de paiement, la garantie, le service après-vente et l'image de marque. Le fournisseur الأول و le fournisseur الثاني عندهم le même prix اللي هو 2 دراهم. Le fournisseur 3 et le fournisseur 4 عندهم عاوتاني le même prix اللي هو 3 ديال الدراهم. بالنسبة لا كاليتي، لا كاليتي ديال le premier fournisseur elle est moyenne و la qualité ديال le deuxième et la troisième et le troisième fournisseur عندهم la qualité mauvaise و le fournisseur quatrième عنده واحد la qualité élevée ولا une meilleure qualité. بالنسبة لي conditions de paiement، le fournisseur premier كيقول لينا le paiement il est au compte، يعني خلاص في البلاص. le fournisseur 2 et le fournisseur 3 كيقولوا لينا بلي le paiement sera sur 2 mois. Et le dernier fournisseur qui dit que le paiement sera être effectué sur 1 mois. Alors, حتى لهنا مزيان. بالنسبة لا garantie et le service après-vente، بالنسبة le
premier fournisseur, il est moyen avantageux. وبالنسبة le deuxième et le troisième fournisseur, il est avantageux. وبالنسبة le dernier fournisseur, il est faiblement avantageux. وبالنسبة l'image de marque ديال هاد les 4 fournisseurs, بالنسبة le premier et le quatrième fournisseur, l'image de marque ديالهم est positif. بالنسبة le deuxième fournisseur, il est négatif. Et notre pour le troisième fournisseur. Alors حنايا كيما قلت لكم غادي نجمعوا بين لو سكورين ولا لو سكوراج et la pondération, la coefficient في هاد l'exercice. Alors الحاجة اللي مزيانة غادي نعطيوها واحد لا نوت ديال 3 بوين. et بالنسبة لي موين غادي نعطيو ليه ان نوت ديال 2 بوين. واللي فيبل غادي نعطيو ليه ان نوت ديال 1 بوين. فاهمين حتى لهنا مزيان. بالنسبة لي كوفيسيون ديال لو بري اي لا كاليتي الي دو 2 et les autres critères غادي تكون عندهم لا كوفيسيون ديال 1. حيت علاش؟ حيت قالوا لينا بلي l'importance ديال les critères de prix et de qualité elle est 2 fois plus que les autres. يعني la coefficient ديال le prix et de la qualité غادي نعطيوهم une coefficient ديال 2 et les autres le coefficient ديال 1. وقلت لكم باللي الحاجة اللي مزيانة بزاف غادي نعطيوها نقطة ديال 3 واللي موين غادي نعطيوها النقطة ديال 2 يعني موين واللي فيبل غادي نعطيوه نقطة ديال 1. بحال مثلا هنايا بالنسبة لا كاليتي عندنا موفيز كاليتي غادي نعطيو ليه نقطة واحدة. بالنسبة لا كاليتي موين غادي نعطيو ليه 2 ديال النقاط. وبالنسبة لا كاليتي إلفي ولا ميور كاليتي غادي نعطيو ليه 3 بوين. الوغ حتى لهنايا مفاهمين. هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. المهم انا كنصحكم باش انكم ديروا بوز للفيديو وتنقلوا ليكزيرسيس وتخدموه ابري تشوفوا لا كوريكسيون. المهم انا غادي ندوز دابا لا كوريكسيون وانتوما ديروا القضيه اللي قلت لكم باش تفهموا مزيان ان شاء الله. اون باس على لا كوريكسيون. الوغ هذه هي لا كوريكسيون كما قلت لكم. لو بري كما كتشوفوا هنايا معايا في لو كوفيسيون قلنا بلي لو بري et la qualité sont 2 fois importants plus que les autres critères. alors عطيناهم لو كوفيسيون ديال 2 بالنسبة لا كاليتي et لو بري و les autres critères عطيناهم لو كوفيسيون ديال 1. alors مزيان. بالنسبة لي نوت قلنا بلي الحاجة اللي مزيانة غادي نعطيوها 3 بوين. الحاجة اللي ما مزياناش 1 بوين. والحاجة اللي موين غادي نعطيوها 2 بوين. الوغ غادي نبداو بلو فورنيسور الاول. كما كتشوفوا هنايا الفورنيسور الاول لو بري الي دو 2. الوغ لو كوفيسيون هو 2 يعني 2 في 2 هي 4. ها هي. بالنسبة لا كاليتي بالنسبة للفورنيسور الاول لا كاليتي الي موين يعني قلنا النقطة ديالو هي 2 وغادي نضربوها في لو كوفيسيون اللي هو 2 غادي تعطينا غادي تعطينا 4. الوغ حتى لهنا صافا. بالنسبة لي كونديسيون دو بايمون قلنا بلي هاد لو فورنيسور لو بايمون سورا effectué au comptant. هنايا شكون اللي مزيان؟ واش او كونطون ولا سيغ 2 موا ولا سيغ 1 موا؟ بيان سيغ سيغ 2 موا يعني كيعطيك واحد لو ديلي باش انك تخلص لا ماتيير بروميير اللي شريتي. الوغ هادي غادي تكون عندهم نقطة ديال 3 هادي 2 و او كونطون غادي تكون عندها 1. ها هي 1 فوا لو كوفيسيون اللي هو 1 هي 1. بالنسبة لا غارونتي
بالنسبة لا garantie بالنسبة لو فورنيسور الأول. et les moyens avantageux. et les moyens avantageux قلنا الحاجة اللي موين غادي نعطيوها 2 ديال النقاط، avantageux 3 ديال النقاط، et faiblement avantageux نقطة واحدة. الوغ نرجعو لا كوريكسيون. قلنا اي لي موين غادي نعطيوها 2 ديال النقاط، نضربوها في لا كوفيسيون اللي هي 1 غادي تعطينا 2. مزيان. الوغ دابا غادي نشوفو بالنسبة ليماج دو مارك. بالنسبة ليماج دو مارك بالنسبة لو بروميي فورنيسور. الوغ عندنا هنايا في ليماج دو مارك ديال لو بروميي فورنيسور اللي بوزيتيف، لو دوزيام نيجاتيف، لو تروازيام اللي نوتر et positif pour le quatrième fournisseur. alors قلنا في الاول الحاجه اللي مزيانه عندها 3 ديال النقاط، الحاجه اللي ما مزياناش نقطه واحده، واللي موين 2 ديال النقاط. الو بوزيتيف غادي نعطيوها 3 ديال النقاط حيت حاجه مزيانه، ونيجاتيف نقطه واحده حيت هي اللي مطحطحه، وبالنسبه للنوتر اللي موين يعني غادي نعطيوها 2 ديال النقاط. نرجعو لا كوريكسيون. بالنسبه لو فورنيسور بروميير، بالنسبه لو فورنيسور بروميير قلنا هذا ليماج دو مارك ديالو الي بوزيتيف. الوغ عطينا له 3 ديال النقاط وغادي نضربوها في لو كوفيسيون اللي هي 1 غادي تعطينا 3. من المهم من بعد ما غادي نكملو لو طابلو كامل غادي نجمعو لو سكور ديال لي 4 فورنيسور، واللي عنده لو سكور لو بلي إلفي هو لو فورنيسور روتوني. انا من بعد ما جاوبت على هاد لو طابلو كامل ياك، لو فورنيسور الاول عنده 14 بوين، لو دوزيام فورنيسور عنده 12 بوين et 15 points pour le troisième, et le dernier fournisseur عنده 17 points. alors كما كنلاحظوا هنايا لو فورنيسور اللي عنده لو بلي grand score ou le score le plus élevé هو le 4e fournisseur. alors le fournisseur choisi ou le fournisseur retenu ou le bon fournisseur pour l'entreprise Léopard est le 4e fournisseur. alors هنايا غادي نكونوا سالينا la partie ديال la recherche et la sélection et le choix du fournisseur. غادي تبقى لينا la deuxième partie اللي فيها la gestion du stock. غادي نشوفوها في la deuxième vidéo إن شاء الله. à tout à l'heure et on verra في la prochaine vidéo.